نور؟ ممكن احكي وياك شوية؟ تحكي وياي اني؟ اي بلا زحمة. انت قصدك تحكي ويانا احنا الاثنين مو؟ لا آمنة. اريد احكي ويا نور. تحكي وياي بخصوص شنو؟ ما دا افهمك. ممكن نطلع برا؟ اوكي. أنا أعتذر. يا ريت تعتبريني ما فتحت هذا الموضوع ولا حكيت وياك. كرام. كرام.